حيت شو العيالات راه خطر باش تكونوا، ولكن حتى حنا الرجالة ميكروبات، باش نكونوا واقعيين. زعما الرجالة كعيدوا تقدروا تخرجوا. علاش؟ شو دابا الراجل ملي كيكون مفارق مع مرته ولا خطيبته كيبغي كيبقى يحذر فيها باش ترجع ليه. ملي كترجع شنو كيقول لها؟ والله حبيبه ان شاء الله الا غنعوضك على كاع داك الشيء اللي ضاع. هاي على AXA Assurances، شنو غادي تعوض؟ شكون اللي مزوج هنا باش نعرفوا شنو؟ شكون اللي مزوج؟ والزواج زوين فديك عام حتى العام ونص الاولى، كتكون العلاقة زوينه، المراة كتبدا تقول الراجل mon bébé، كبيده، mon amour. ها كتقدم واحد شوية كتولي الخانز ولا الحتروف. كتزيد واحد 6 شهور اخرى كتولي المسلكم. من بعد كتولي سميتك بينها وبين ماماها اليهودي، اليهودي خرج، اليهودي دخل. وشوف سبحان الله العظيم، المراة اللي مزوجه كيكون العدو ديالها اللدود هو صحاب راجلها اللي ما مزوجينش. كتقول لهم على الطلاق، انت كتقول لهم هما اللي خارجين عليك. هي ما فراسهاش راه واخده زعيم العصابه. قبل ما يتزوج بها راه كانوا مسمين عليها الراقي، الراقي ديال الجيش، كان كيضرب كوفرات، كان كيضرب كوفرات من الباب. واحد الحاجة اخرى دابا، les couples دابا اللي ناجحين في الحياة كاين انواع. النوع الاول، كتجي عنده كتعيط ليه مرتو مع 2 ديال الليل، كتقول ليه oui allô فينك؟ كيقول لها انا مع صحابي. كتقول ليه خذ راحتك. هذه راه ما كايناش معانا في la salle باش نكونوا فاهمين، خذ راحتك. النوع الثاني كتعيط ليه مع 2 ديال الليل الو فينك؟ كيقول لها انا مع صحابي. شكون صحابك؟ دريس دوزو ليا. النوع الاخر، oui فينك؟ انا مع الدراري صحابي. دير le haut-parleur وخلي l'appel دايزه ودخل عندهم. انت تبارك الله مريحين معاك الفقهاء والائمه، كتسمعها طيط طيري طير. هذا النوع الاخر، oui فينك؟ انا في بوزنيقه. صيفط ليا localisation. انت راك في قنيطره، كتولي شاد train غادي لبوزنيقه، مصيفط لها localisation وراجع. عاد كاين النوع الاخر، الو فينك؟ كتقول لها انا في المهدية. كتقول لك انا وراك. عرفتي ديال وراك الاخر ديال الشر. تصور مؤخرا انا بعدا والله الا كنتلاقى مع شي ناس كيقول لي كتبان طويل في التلفازه، واش بصح؟ Oui قلتها من خاطرك نيت. واش بصح كنبان طويل في التلفازه؟ راه انتم عندكم تلفازه بلازما كبيرة في الصالون كتبين. والله الا vrai انا كان عندي واحد المشكل، كنت خاطب واحد الدريه طول مني. اش كيقول لك؟ لبس قدك يواتيك. عرفتي عشت معاها واحد العذاب. عرفتي كان كيكون عندها شي مشكل مثلا كنبغي نوقف معاها انا ونحط لها راسها على صدري ونقول لها انا معاك، ما كتصدقش ليا. كنلقى راسي انا اللي حاط راسي على صدرها وكتقول لي صافي دابا طوال. والله لا واحد الخطرة تقريبا شي شهر ونص وهي مسافرة، شحال ما شفتهاش. ملي جات مشيت تلقيت لها في la gare وبغيت ندير هذيك اللقطة ديال عباد الله انا تاع عشية كتجري ونمشي ونعنقها ونبدا ندور لها في رجليها بحال ما عرفتي رجليها، جرجرت بهم ديك la gare. عاد واحد الخطرة عرضت عليا لواحد العيد ميلاد ديال صاحبتها، صاحبتها طويلة وراجلها تا هو طويل، كيشطحوا الصالصه بجوجهم وجاهم حدا بعضياتهم. عرفتي انا وجهي فين كيجي؟ عاد زدت كملتها وجملتها، بغيت ندير لها ديك الدورة ديالها ولات انا اللي دايرة ليا الصنطه ديك الليلة. عرفتي اول واحد كنت غادي معاه هي الاولى كطب عليها الشتا قبل مني، كتعيط لي انا لتحت كتقول لي لبس مزيان راه الشتا جاية. حتى هي الصراحة الدريه قصيرة اقتصادية زوينة صراحة. والله الدريات اللي قصيرات والله الا كنشجعكم تبارك الله عليكم. والله شكون طويلة هنا؟ فين غادا اختي بهذا الشيء؟ تواضعوا شوية مع الناس، هبطوا لتحت. قصيرة كتكون اقتصادية حتى في الماكلة، اللي خرجتي معاها crêpe chocolat دغيا كتشبع. طويلة العوراجه ديما كتقول لك نمشيو للبيتزا هات، ديما كديك العذاب. القصيرة انت خاصك تطلع هنا دير سكيتش، غادي نركب لك الماء ويتي اكثر مني. القصيور عندها شو الطويلة ديما عندها البريكولات في الدار، هي اللي كتركب البوله، كتنعش دي الصباط من فوق الماريو في الطوموبيل، ديما كتكرفس هذاك اللي وراك، كترد ال coussin حتى الاخر. القصيوره حتى في الطيحه ديالها كطيح غير كتجمع النوضه، طويلة كتعكل في الخميسات كطيح في قنيطه. ما كاينش هادشي. شو دابا حتى الافلام، سبحان الله العظيم، الافلام الكبار، افلام ديال هوليوود وبوليوود، ديما كتلقى البطلة قصيوره. علاش؟ كتجي في الرومانسيه، في الاكشن، لا صبت الشتا البطل كيدير لها بحال ما كيغطيها، ضربها شي واحد كتهزها وتجري بها للسبيطار، بغات تضربها شي قرطاسه كيدرق البطل وراه كتجي فيه هو القرطاسه. العوراجه ما عندها فين تهرب على القرطاسه، تقدر تموت لك في الحلقة الاولى. واصلا الناس اللي واعرين دازوا في التاريخ ديال الكره الارضية كلهم قصيوره، هتلر، اينشتاين، ميسي، يسار عادي. سير. سبحان الله العظيم. شو دابا في جميع البلدان ديال العالم كتقدر تسمع راه ديك اللعيبة ديال واحد لاباس عليه تزوج بالخدامه ديالو، ولا كتسمع وحده لاباس عليها تزوجت بال jardinier عادي. حنا عندنا في المغرب لا، لاباس عليهم كيبقاو يتوالدوا مع بعضياتهم والفقر مع بعضياتهم، وعلى حسب ال salaire ديالك، على حسب المراة اللي غتاخذ. عندك 40,000 في الشهر غتزوج وحده سميتها حفيظة كتلبس جلابه ديال المانطا وعزيز عليها مداولة وخيط ابيض وكدير القرعة مع العيالات ديال الدرب. 60,000 ريال في الشهر غتاخذ فرمليه سميتها نجاة عندها خاله هنا وزبيبه، فهمتي؟ كتلبس صابو ابيض كتقول médical، لا مشات حتى حيداتو قنيطره كاملة تموت. 7000 درهم في الشهر غتاخذ وحده سميتها فاطمة الزهراء خدامه في centre d'appel ولا في ال câblage، مسمومة مسمومة كنقول لك، عندها بيكانتو زرقاء وكتكمل هذاك الكارو الرقيق وكتقول لك راه صحي. 10,000 درهم في الشهر، 10,000 درهم بحال قلتي هنا كتنتقل من قسم الهواة للقسم الاحترافي، كتلعب بعيد، فهمتي؟ كتاخذ كادر في la banque، طبيبه ولا ديك سميتهم الاء روها، هذه الا ولدتيهم معاها حيت كتقول لك 4 سنين الاولى ما نولدوش فيها، شنو غنلعبوا التنس؟ اللي عنده 20,000 درهم في الشهر، اللي عنده 2 مليون في الشهر ما كيتزوجش في النهار ابيضات. كيف؟ لا مؤخرا كانوا عيطوا لي واحد الجمعية من فرنسا، قالوا لي كدا ياسر غتجي عندنا لفرنسا واحد اليومين غدوز spectacle هنا. انا مولفه كتعيط لي 05 22 5 37، زعما الا طارت 61 3 واش بزاف تبرزت. oui فين؟ فرنسا. قلت لي OK، مشيت عند الوالدة قلت له الوالدة راه غنمشي لفرنسا، قالت لي انت وليدي توصل وصيفط لخوك الوريقات، يومين وغادي نرجع. المهم قلت دا غادي لفرنسا خصني نتعلم شوية الفرنسي، مشيت شريت هذاك الكتاب ديال تعلم اللغة الفرنسية في 7 ايام، بان لي 7 شهور ماشي 7 ايام. والله الا ضربت بي سيمانه تلفت الدارجة وما شديتش الفرنسي. صافي عرفتي الدرب كله ساق اخبار، الوالدة تلاقات مع يسار بغاتو فرنسا، المقدم ديال الدرب سمع راه يسار بغاتو فرنسا، مشى جاب الكار ديال الجماعة جمع ولاد الدرب قال لهم يلا وقفوا مع ولد دربكم راه غادي لفرنسا. عرفتي الغد لي غادي للمطار، جيش التحرير غادي تابعني، الكار يجيب المقدم النص فين بو غادي كيغوتو ابتسام ابتسام، ما عارفوش راسهم حتى لاش غاديين. وصلت قدام المطار بحال ما هكا، دخلت صافي غادي دافع، دزت من واحد l'appareil درت رجعت، قال لي داك السيد قال لي لا راه كدا راه عندك الصمطه ديال الحديد، حيدت الصمطه عاود دزت، قال لي لا راه النضاضر والمكانة ديال الحديد، حيدت النضاضر المكانة عاود دزت بحال كنتي معايا، قال لي لا حق راه السروال فيه السلسلة ديال الحديد بحال دخل معايا ال conjugaison بحال ما هكا، حيدتو، قال لي لا راه la veste فيها، حيدت la veste بقيت بالشورت عاود دزت، رجعت لور ما كيشوف فيا كنشوف فيه، قلت له شنو بان لك يا استاذ؟ قال لي صافي دوز، قلت له لا دير خدمتك. نقدروا نمشيو حتى لفرنسا ونلقاو المشكل تما. قال لي يلاه صافي دوز. درت بحال ما هكا، مشيت جلست في واحد البلاصة كنلبس في حويجاتي، جات واحد الرقيقة قالت لك حقه ما حقه l'embarquement. شنو هي l'embarquement؟ بغاو يطلعوني للطوبيس وانا ولد البلاد مقطع طيارة غنمشي في طياره. سالينا، بداو كيقول لي لا طلع، شنو هو الشفاره، تنصوتوا عليكم وتضحكوا علينا، مقطع طيارة غنمشي في طياره. جا واحد الدري قال لي مالك يا خويا؟ راه بغاو يطلعوني في الطوبيس، واش كاين شي طوبيس كيمشي لفرنسا؟ قال لي لا، هذاك راه ماشي طوبيس، هذاك البيس هو اللي كيوصلك للطياره. ويقول ويلي ويلي. طلعت الطوبيس، مشيت طلعت الطياره. عرفتي ديك الخلعة ديال اول مرة طالع الطياره؟ عرفتي كنقرا في الفاتحة وكندخل مع طالع البطرو ماهر فين اللي طاح الدعاء السفر، دعاء دخول المرحاض، كاع داكشي اللي كاين قلتو. طلعت بحال هكا، جلست في الطيارة والخلعه، مريح حدايا واحد الكاوري مع بغا طير الطيارة ويدير بحال ما هكا وانا شنق عليه بحال بغيتي طيحها ويطلع حرام، عرفتي؟ ومريح حدايا واحد افريقي ومراته مريحه ورايا، مرة مرة كيدور عندها دوبو دوبو دو يا لا لا، هنا تيقول لي هنا دوبو دوبو دو يا لا. جالسة حدايا واحد الشيبانيه غاده وانا فيا الخلعة وبغات تواسيني، زعما الخلعة ديال الطياره. قالت لي شتي الطيارة اللي طاحت في ماليزيا؟ قالت لي 360 ديال البشر ما شاط فيهم حتى واحد. عرفتي طلت بحال ما من الجاج، قالت لي بحال هذا الجو اللي كيطيحوا فيه الطيارات. مع سكتات وقفت هذيك l'hôtesse de l'air، قالت نعم انت الا تفرك على الطيارة كتخرجوا من هذا الباب. قلت لها والله ينعل امك. طويلة ولا قصيره؟ بقيت غادي انا وياها، عرفتي غادي خونا كوبودو هودو يا لا لا، كوبودو هودو يا لا لا. هبطت بحال ما هكا في المطار، تلاقيت مع السيد، ça va بخير، كلشي مزيان؟ قلت له الله يحفظك. رئيس الجمعيه، قال لي كي دازت الرحله؟ قلت لي كوبودو هودو يا لا لا. صافي غادي كندور في المطار، تصور شنو لقيت في المطار؟ اش عندهم في المطار؟ عندهم واحد المحل ديال les parfums كيصايب لك ريحه على حساب الطفولة ديالك كيفاش دازت. كتعاود لي الطفولة ديالك كيفاش دازت، كيصايب لك ريحه. والله العظيم الا حشمت نعاود لي الطفولة ديالي كيفاش دازت، اللي يعودوا حاصقين ليا في شي قرعه. صافي هي هادي، بحال عاودت لي قصة ديال واحد اخر. صافي تمينا غاديين، خرجنا بحال ما هكا من المطار. كذبش عليكم، في الاول كنت كنصحاب فرنسا شي حاجة عادي، راه تما عندهم الطاكسيات، عندهم الماء، التروطوار، حاجة وحده باش فايتينا، عندهم التعناق و les bisous في الزنقة عادي، حتى شي واحد ما كيشوف شي واحد الا انا اللي تنشوف. اللهم شوف انا خوتي، قانون ديال فرنسا راه واعر. غدا ولا بعد غدا انا تولي واقفين معايا في فيسبوك احكا كلنا يسار يسار، ولد الناس ما يديرهاش ونديرها ونفوتها ليه، راه ما يقراو معنا كاينه. واخا الله بارك الله فيك. صافي تمينا غاديين بحال ما هكا، تصور لقيت واحد السيدة كدوي مع ولدها دار les bêtises. كيفاش كدوي معاه؟ كدوي معاه بالحركات. ولدك لا بغيتي تدوي معاه ما تدويش معاه من الفوق، خاصك تهبط معاه في نفس ال rythme باش تحس بقريب ليه. كدوي معاه بالحركات. Il faut bien écouter ce que je te dis et ne fais pas de bêtises, sois un enfant poli. والله الا 15 يوم وانا كنحفظ في الجملة قبل زعما عاد. Poli poli, il faut bien écouter. كدي معاه دري درس في الحياة ما كيعاودش. حنا امك ما كاين لا poulet لا viande hachée، ما حتى تقول لك اش قلت لك، اش قلت لك، اش قلت لك. عرفتي هذيك اش قلت لك غدا وتتكبر، اش قلت لك كتسمع الرا تربيه. علاش الدراري عندهم ما كيطلعوا ما معقدينش؟ كتوصل عند الدري 18 عام كيمشي عند دارهم كيقول لهم maman je suis désolé je dois quitter la maison. 18 عام كيمشي يقلب على راسو. حنا 30 عام باقي ساكن مع دارهم وكيدخل داير المرقه عاوتاني، ما كتدخلش في يدك حتى قرطه ديال النعناع. عندهم واحد، واكتشفت واحد الحاجة ان vraiment ان الشراب مخرجش للمغاربة، ماشي ديالنا، ديال واحد الناس اخرين. دابا الكاوري كيبغي يشرب كيمشي عند صاحبو كيقول ليه on va boire un verre، un verre الكفاره un. حنا كيقول لي نحطوا شي قرعه، كيقول لي نحطوا جوج ونغوتوا الابتسام ونكملوا بالبير الحبس. الناس عندهم table de vin، table de vin، كتلقى طابله كبيرة فيها الحوت، الشموع، الدموع، شوية crevettes، pistache، شميعات، وريدات، جوج كيسان ديال ال vin. حنا تتلقى الطابله كلها قراعي، واحد الطبسيل ديال القليه وطفايه وتليفون ديال واحد، مرة مرة تينوض كيقول الدري مشى لي التليفون. شنو كيقولوا لي؟ ها هو. كيقول ما شو كيجبدو كيديرو في جيبو تيجلس، ولكن العقل الباطني ديالو كيقول لي راه باقي فوق الطابله. كيشوف فوق الطابله، الدراري يمشي ليه التليفون، راه درتيه في جيبك. شو كيجبدو كيديرو هنا كيجلس، ولكن العقل الباطني ديالو كيقول لي راه في جيبك. كيقلب جيبو، الدراري مشى ليه التليفون، ماشي الشو صفون. كلشي كيشوف هنا لهيه. اخوان، خاصكم شي حاجه؟ عصير، مناضه، كلشي كاين. لا سير تخدم، واش بغيتي انا نخلصك؟ قلت لكم ملي كنت جاي، جيت في طاكسي، جاي طاكسي صغير كبير، شير لي، حليت الباب اللوراني، بانت لي واحد السيدة بارك الله، قلت بلا ما نديرونجيها وكذا، سديت الباب، رجعت حليت الباب الاخر ونلقاها عاوتاني. عرفت واحد السيدة من هذوك اللي كيهبطوا يتقداو الحولي بوحدهم، هذا روتيني اليومي. قلت لها لا لا، واحد شوية خنجلس حداك. عرفتي تململتها في بلاصتها، قالت لي ها انا. لاش من هنا؟ راه باغي نجلس. قالت لي طلع. عرفتي حطيت كتفي على كتفها، دفعتها مزيان، جلست، ما سديت الباب وهي ترجع عندي. طاكسي غادي هوك وانا غادي هوك. قلت لها اختي شنو سماك الله؟ قالت لي سميتي رحمه. قلت لها وين الرحمه؟ بحال ما هكا العذاب كيدير. لا شوف اختي رحمه، الله يرضي عليك، قلت لها راه الجيب اللوراني في واحد 400 ريال، جدي خلصي من طاكسي الموت والحياه. صافي عرفتي مع تحل طاكسي وانا خرجت. هادشي اش كان كيدير؟ كيديروا الزلط. شو دابا باك ملي كيكون مزلوط ما عندوش اش كيدير؟ كيبدا يدي حدا الفيلات ديال المهديه، كيبدا على 77 ارض هنا كانت دايرة 300 ريال المتر. انت فين كنتي؟ شري قنيطره كاملة ديك الساعة. بنادم اللي لاباس عليه دابا كتلقى عنده طوموبيله دايرة 300 مليون عادي، كيوقف قدام supermarché، يقدر يخلي الدجاجة محلولة، يدخل عادي تيخرج. المزلوط عنده super 5، باغي يطلع للدار يجيب la carte nationale ويهبط، كيدير لها huit huit، ما كيتيقش في التكنولوجيا، كيدور على البيبان ربعه يقلبهم، كيطل من التحت. حديد، شو الحديد؟ كتعرفوا من السمية ديالو، كتكون عنده اسم مركب: مازيراتي، لامبورغيني، رونج روفر، داسيا. Désolé، désolé. داسيا جات من الدص، حيت اي واحد كيبدا بداسيا كيقول لك نطلق في يدي، كيولي طالق فيها عروقه. شوف باش تعرف الطوموبيل ما ساويه والو، ملي كتلقى في feu rouge، كتلقى في feu rouge هذوك الطلابه كيدوروا على الطوموبيلات كاملين، كيجيو حتى الداسيا كينقزوها، عارف من عندك الطريق. والله شو دابا سبحان الله العظيم، دابا مثلا كاين اللي عنده مثلا عنده مرسيدس، كتسمع عنده مرسيدس، بي ام عنده بي ام، اودي عنده اودي، داسيا كتسمع عنده عاداسيا. علاش؟ حيت كاينه واو الجر وتاء التانيث وكاينه عين الحقره، عاداسيا. فهمتي؟ كتسمع شعرها عامله سقاه، عينيها على lentilles، راجلة ع صاحبة، فورمتها واعرة ع الدكتور تازي. عطيني شي موسيقى جميلة وديك. كتسمع آه. كما شفنا في هذا الفيديو، يسار ضحك الجمهور. نتمنى الابتسامة تفرحكم في الحياة ديالكم. الا عجبكم هذا ال sketch، j'aime و partagez باش يوصل للجميع، والاشتراك في القناة باش تبقاو يوصلكم بحال هاد الفيديوهات، والفرحه ان شاء الله ديما ما تفرقكم.